صلى الله عليه وسلم تفاوت الأبصار والبصائر في شهود بشريته كما انتهت المعارف إلى الحقيقة المحمدية، ولذا كان بعض الناس يراه أجمل الخلق، وبعضهم يرى جمال الوجود مقتبسا من ذاك الجمال، وبعض يراه كأن لم يره وتحجبه عن إدراك حقيقته الأنوار الجلالية. قال للصديق الأكبر: ما عرفني غير ربي قطعا لإطماع العقول عن الوصول إلى ذاك الجمال. وكان يقابل القوابل بحسب استعداداتها بحكم سر القبضتين في البرية. قد علم كل أناس مشربهم سعة إلهية بعدت عن العبارة والإشارة والمقال. قال صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أخاطب الناس على قدر عقولهم تنزلا ورحمة عمومية. ومن كمال سعته صلى الله عليه وسلم تطور بشريته خلق حتى يوصف وتضرب له الأمثال. اللهم صل على الفاتح لما أغلق من الكائنات العينية والخاتم لما سبق منها بعلم ذي الجلال. فمن ذلك ما ورد في شمائل خلقه وخلقه من الآثار العلية السنية، فقد روي أنه أكمل الناس عقلا وأجملهم خلقا وأحسنهم خلقا وأطولهم يدا في النوال. عظيم الهامة معتدل القامة مشرب اللون بين الحمرة والصفرة ذو جبهة نورانية، ليس بالمطهم ولا بالمكلثم، كأنما الشمس تجري في وجهه بالغدو والآصال. أدعج العينين أزج الحاجبين رجل الشعر ذو وفرة جمالية، طويل العنق كأنه جيد دمية أو كأنما صيغ من فضة في الصفاء والاعتدال. أشعر المنكبين واسع الصدر له مسربة شعرية، ضخم الكراديس وبين كتفي خاتم النبوة قدر الزر الحجال. صبط العصب منهوس العقب سائل الأطراف مفلج الأسنان الدرية، أشنبها إذا ضحك يري النور يخرج من ثناياه واسع الفم فصيح المقال. وأوتي جوامع الكلم ومجموع الحكم وعرقه كاللؤلؤ وعرفه أزكى من الروائح المسكية. مسيح القدمين إذا مشى في الصخر أثرا فيه ولا أثر لهما في الرمال. مجرد عن كثافة الحس فليس له ظل في الشمس، كذلك الذباب لا يقع على ذاته النورية. من رآه بديهة هابه ومن خالطه معرفة أحبه وقدمه على النفس والأهل والمال. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء لا يثبت بصره في وجه أحد، يلاقي الناس بالبشاشة وحسن الطوية، ويكرم الداخل عليه ويؤثره بالوسادة، ويقضي حاجة الكبير والصغير من الأطفال. وكان يقول ناعته: لم أرى قبله ولا بعده مثله في جميع الخصال المرضية، وكيف لا وهو المكمل وبه الكمال، وبعث خاتما ومتمما لمكارم الأخلاق في جميع الخصال. وإلى هنا انتهت بنا سفينة السبح في لجج هذا البحر الذي لا ساحل له ولا أينية، وقصرت بنا خطى المقال في ميدان هذا المجال الذي وقفت دونه طول فحول الرجال. اللهم صل على الفاتح لما أغلق من الكائنات العلية والخاتم لما سبق من